وزميلي صفي وصديقي الوفي أخي فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور سعود، فله شكر خاص نستوحيه من منبر الحرم ومن سجادة الإمام ومن التجربة والخبرة والمحبة الطويلة التي تكاد تدخل نصف قرن من الزمان، وليس هذا بوحا بسن أبي إبراهيم، وإلا المتحدث قد وصل إلى مرحلة ما أدري المشيخة ولا الشيخوخة. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي.